السلام عليكم ومساء الخير ومبروك عواشركم بالصحة، مبروك عواشركم رمضان ما ديال العيد الكبير كالله وقدر. اللي شاري 70 مليون ديال السلعة، اللي شاري 130، اللي شاري وشنو؟ نتوما مريقلين، نتوما زعما هو مطورين. جلالة الملك مشى سول، طلق الناس ديالو ديال الكتابة الخاصة، سولوه سقساو، لقاو الناس بغات تقتلنا، بغات تعتدي علينا، بغاو يبيعوا لنا 12 كيلو ب 120 الف، ما شارينوش. ها هو قال لكم جلالة الملك لا لا، يعني لا، صافي ما كاين حتى لعبه. سير كل دوك الحواله، سير شري لهم les couches وشري لهم ال biberon وردعهم، الله وعسى يكون خير العام الجاي. ياك اختي لبنى؟ كاين اخويا فريد. اختي لبنى غتعطيكم الموعظة وعاد ندخلوا. السلام اخوتي، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحة؟ عواشر مبروك، كندخل عليكم الصحيحة والسلامة وطول العمر ورمضان مبارك وعلينا كاملين يا ربي، ان شاء الله علينا كاملين. خويا فريد، انا نبداو بالقصة ديال اللي قلتي لي ديك النهار اللي عاودتي في ال live، اللي عاودتي في ال live. ولكن ال live اختي لبنى واخا كتعاودي فيه تيكون live مشكل بصح، كاين كتقراو les commentaires كدا يسولك شي واحد على شي حاجة. انا غادي اليوم انا وياه ما كاين لا سولني لا نسولك. اختي لبنى كان الراجل الزوج ديالها كان طايح، كان طايح اخويا فريد، مشدود خويا فريد راجل الله يرحمه، الله يرحمه. كانت حيت سلام، كانت ديك القهوة ديال الحاج en face مع الباب، مع الباب. الزيارة ديك الساعة عندي مع الجو مع 12، تندخل القهوة ديال الحاج تنشرب قهوة حتى ندخل بيد ما توصل الوقيته. طلعت للفوق لقيت واحد السيدة بلا ما نسميها هازه التربية ديالها، يلاه والده. قالت لي اختي واش انت يا لبنى؟ قلت لها انا يا لبنى. قالت لي جلسي جلس بخير، قلت لها لاباس عليك؟ قالت لي ما عرفتينيش؟ قلت لها ما عرفتكش. قالت لي انا هي مرات فلان، وديك فلان تنشوفو انا تيدور في الزيارة. كان ديك الوقيته بنادم واخا ما زايرش تيخرج يبقى يدور في الزيارة، كتجي ورقة ب 10 دراهم. انت دابا دويتي هي ديك اخويا فريد. قالت لي راني مدابزه مع راجلي كنت نتقدى ليه شي حاجة من الحانوت. اييه انا كون شتا هي مقديه ما غندخلش اخويا فريد. شي كون شتا مقديه ما غندخلش. باش تبتاتني بالحانوت. قالت لي غنمشي انا وياك الحانوت غنتقدى داكشي كامل اللي خاص. قلت لها مرحبا. مشينا للحانوت خدات سالم اخويا فريد، انا حداها. هي خاصها ديك باش انت تشوف. باش نشوف انا السيدة ما هازه والو في يديها. اسمع يوسف، خدات الحليب، سالم خدات القهوة، خدات السكر، خدات خدات كلشي ديك المواد الغذائية خداتها. كتموهك. انا الزبدة ما شفتهاش ملي خداتها، لا كيدير الزبدة ديال هذيك ديال الماكلة ديال حتى الاخر عاد عاد تشوفي. جبداتها من تحت الجلابه رماتها انا هذيك دوزات عليا ما شفتهاش. مع تلهيت مع الحانوت يجبد ويحط وتتحاسب معاها. كي دارت جبداتها اخويا فريد ودارتها في الميكا مترينيه هي. شديت انا ديك الميكا مع الكفاف ديال اللي جايبه الراجل، كان ديك الساعة الماكلة تدخل. كان موظف واقف في الباب لما سميته هو راه معروف، راك عرفتي. حلينا الباب الكبير دخلنا، ما تبقاش هاد الصف فوق ديك الدوش اللي كانوا الدراري كيشيطلوا الدراري الثاني. شادين النوبة تما، بقاو قدامي شي 4 د العيالات باش ندوز انا، باش يبوانتي ليا موظف الورقة باش ندوز للتقلاب. نقزت واحد السيدة بنت العكاري داخله عند راجلها، قالت لي شفت كلمة تعطلت؟ قلت لها راه اللي كاينه اللي كاينه. قالت لي وثقتي شديتي الميكا؟ قلت لها لا راه تقدات من قدامي من الحانوت. درت الميكا ها عاوتاني دخلني للسواس، تبان لي الزبدة خويا فريد صفراء، وانا الزبدة ما خداتهاش قدامي. درت الغطايه ها في وسط الزيارة. لا حنا باقيين قلت لك في ديك البلاصة فين غيطبع لك فاش تدخلي. حنا عاد ندخلوا بلاصة التقلب لداخل. ناري تندير الغطايه تتبان لي 100 غرام مقطعه 25 كات، 4 ديال 25 كات هكاك مقطعين. صافي ضغط كي غادي ندير، خصني نشوف كيفاش غندير نخرج لبرا الزنقة. مشيت عند الموظف قلت له نسيت بزطامي في القهوة راه فيه الورقة ديال الزيارة. هو يحل لي الباب قال لي خرجي ما تعطليش. صافي حتى اخويا فريد جي في الباب تفوات. قلت الله هاد القهوة لقيت السيدة باقا تتسناني باش نقول ليها الامانة راه عطيتها لراجلي، راه نمشي نوصلها لراجلك. بغات تبقى تما تتشوف شنو وقع، حيت قلت لي انا غنتسنى واش غتشدي واش غدوزي واش دخلت القهوة الموظفين جالسين، ديك القهوة تيجمعوا فيها الموظفين. دخلت وانا نلقاها باقا جالسة الفوق وهازه التربية ترضع. قلت لها دابا انت بغيتي تصيفطيني اختي وسد على ولادي في البيت كري في حين بيعات، سد عليهم بالقفل باقيين صغار اخويا فريد. ناري ناري ناري. قلت لها بغيتي اختي تصيفطيني للحبس؟ قالت لي مالي انا شنو درت لك؟ وانا نخشي يدي في ديك البواطه الزبدة وانا قدام الموظفين. جبت قلت لها هذه شنو هي؟ قالت لي لا. قلت لها ماشي ديالك. قالت لي، قلت لها دزتي على وجه ديك التربية دابا ماشي ديالك قدام هاد الناس. قالت لي لا. حلال عليك. حلال عليا خويا فريد، وما عنديش ديك النهار نيت. الحمد لله ما دخلتيش للزيارة كاع. انا جيت لهضره، شديت ديك ال 100 غرام، هبطت للمدينة الملاح، بعتها تما ب 14000 ريال. كاريه انا بيت ب 8000 ريال، مشيت خلصت 8000 ريال ديال الكرا، واللي بقى لي مشيت قديت في السلعة ديال مسكينه دبويت السكر والزيت. مسكينه. شوية ويعيط لي المرحوم، قال لي علاش ما جيتيش للزيارة؟ قلت ليه يا انا كنت غادي ندخل حين النساء، ماشي كنت غندخل على الزيارة. مسكينه. كيفاش؟ قال لي، قلت لها اللي وقع اللي وقع اللي وقع. ناض الاخر خونا ما تسرطاتش مول الدكاكه هز مضى تحت منه. سير خليه. سمعت اخويا فريد؟ الضو طافي اخي يوسف. شعل يوسف الضو شعل. بلاش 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 بلاش. ها انت هاك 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 اسامة، هاك هاك سير ليه. شتي هذا صافي سير سير. دار مضى تحت منه وزيد لقدام اسامة باش صافي. دار مضى تحت منه تيخرج للزيارة، تيتسناني انا نجي للزيارة باش يضربني. باغي يخصك يوسف قص. نقز المرحوم عيط لي في التليفون قال لي ما تجيش للزيارة راه نايضه لداخل. قلت كيفاش؟ قال لي راني تشديت انا وياه اللي كاينه اللي خونا راه بغا يحضيك، بغا يضربني في وسط الزيارة. بغا يحضيك وسط الزيارة. ما تسرطاتش ليه. ناض لمراتو قال لها هاي انت على عياقتك، هي قلباتك ودارت لك ودارت لك. السلام. المهم ما مشيتش انا شي شهر ما مشيتش للزيارة، هو الطايف معاه لداخل. نوضوا الحرب، نوضوا الحرب. محمد ما غيتصرفش والاخر ما غيتصرفش، بجوج وما غيتصرفوش، ولا يحيى راجل transfert. عاد مشيت عنده داز عليها شي شهر، عرفتني فين ساكنة في حين بيعات، جابت لي واحد اختنا هذيك اللي عينيها مشقلبه اللي قلتي لي ديك النهار. وجابت معاه واحد خونا واحد اخر. قلتي هادشي عرف راجلك مزيان. غير شافني قال لي واش انت هي مرات فلان؟ قلت لي ويدور فيها. قلت له خويا كانت تزين على ولادي. قال لي وقال، قال لها اختي انا ما نقدرش نهضر مع هاد السيدة لان راجلها مدوز معايا، قال لها ميامات العلوبين كذا وكذا وكذا وقديم وهذه، قال لها ما نقدرش. صافي خويا عوجوا في حالهم، عوجوا. ولات هي تطلع تقول لي انا راه ما عندي باش نعيد وانا مالي. قول لها لو كنت دخلتيني قولي لي. قلت لها دابا كون حصلت بها انا غيتيقوني؟ ما غيتيقونيش، غنقول لهم راه فلانه اللي عطاتني، حيت انا اللي مدخلاها، انا اللي مدخلاها، غنحصل اخويا فريد. ومدوزه السجن en plus من هادشي هذا. انا مدوزه صافي انا ما يتفاكوش. هذا هو المشكل. مسدودين عليهم. واش اتفقوا عليا بجوجهم وهي وراجلها في التليفون، قالوا لا دوزي البكاك عليها حيت انت كتجيبيها لراجلك. ديما مدوزاها. شكون جاتني واقفة على رجليها. تاخذي 50 نغامر معاها، ما ناخذ لا 50 لا 25. لا ما يمكنش. لا المهم غندير على وجه الدراري تقول كان باش نعاون. واخا بعد 50 50 محمد و50 الاخر. والله اخويا فرد كون جاتني واقفة على رجليها ماشي مشكل، ولكن كما قلتي غدا باش دوزي عليا الدكاكه وانتم غدا، وكون حصلت وليداتها، وكان حصلت ولادي سد عليهم في البيت. نحماق اخويا فريد فيها وما دايراش. كنت دايرة ما بقاش فيا الحال، هذه ما دايراش فيها. انا وياك انا عرفتي دوزنا العذاب اختي، ماشي العذاب راه مشكل اخويا فريد وحق الله العلي العظيم. والحمد لله دازت القضية بسلام اخويا فريد. قولي لهم قبيلة شنو وقع لك؟ ديال التحت بلاش الناس ما نجبدوش، ما نجبدوش. واحد الناس واعرين الله يعمرها دار، ما حال ما ضلنا قسما بالله لا حاشاكم ما بطا الزبل غير الباركاسه هنا لتحت الشارع. وهادو والله حتى الجهاز صافي حنا قسما بالله والله يجعل ربي يسترو، والله يعطيه من هو في خاطرو. ما ناوياش اخويا فريد هكا كنت فين مشاك الله. انا ما نكذبش عليك، انا هبطه قبيلة ما كاملة عليها نقول لك حتى 4 السوايع قبل تجي عند اخويا فريد. حاشاك مهبطه الزبل الباركاسه حتى pharmacien. شوية تنشوف الطوموبيل وقفات. فكرك. قال لي سيري راه عارفنا حنا شنو كاين، قال لي راني عارفك فين كاينه، لا دابا انا نجي لعندك. انا غنجي عندك. وهذا راه تيمينطو انسان، راه حتى البوليس ظريفين. قال لي انا غنجي عندك، عاد تدخل سوق راسك وتولي بخير، هما يتعاملوا معاك. هكا دار لي في كتفي، قال لي انا مدت لي في يدي، قلت له الله يخلف عليك، قال لي راه شفنا كل شيء وانا غادي نجي نقلب عليك ومازال غنتهلا في اختي. عارفك فين ساكنة. عارفني انا في الحومه. قال لي مازال انا نقلب عليك ومازال غنتفكرك في هاد العواشر. يلاه والله يجعل ربي يسترو. يلاه سير اخويا، الله يحن عليك. لا انت لا كاع اللي كيحنوا على ولاد العيالات دنيا واخره، واللي كيحنوا على الناس اللي محتاجين، ربي غيوقف معاكم. شوف عند الله، الحمد لله، عند الله، اللهم لك عند الله. كما تباشرتوا مع هاد الانسانة وحنيتوا فيها، حنوا فيا خويا فريد، حقكم عند الله، ربي يسهل عليهم. اما اخوكم انا اخوكم غير سبب، انا اختي لبنى سبب، انا وياها سبب. والله الا غير حنوا فيا خويا فريد، نكذب على الله حرام. حتى انا كيحنوا فيا قسما بالله، الله يجعل ربي يسهل عليهم. وراه انت اللي قعدتينا خويا فريد. لا وما تبقاش لا ربي، لا نقول خوتي شنو كاين، ايه ولكن باش يعرفوا تا هما شنو كاين. وراهم شافوا. ولكن شوف يا ربي، عندك هذا الكون كله غادي بالامر د الله، بالامر د الله اختي لبنى. اذا ربي مصيفطني ليك انا، جيتي على غفلة، على غفلة، باش الناس هذوك الناس اللي كيتفرجوا فيا هما باش يشوفوك انت، هما باش يتعاملوا معاك، هما باش يهضروا معاك، هما باش يفوجوا عليك. صافي هادشي اللي كاين. حنوا فيا خويا سيدي، الله يسهل عليهم. امين اسيدي، مبروك عواشركم، الله يبارك ويطول عمركم عليهم. واش مبروكه هادشي اللي كاين. اختي لبنى هادي راه اختي الله يسهل عليك. سمعوا حاشاك طيح على الله يسهل عليك. اختي الكبيرة وليداتها بحال خوتي. اييه لا اشرف يا خويا ايوب، لا ولد خويا اشرف، فهمتي؟ خوتي محمد صاحب خويا وصاحب با، الله يرحمه، الله يرحمه، الله يرحم الوالد والله يرحم توفيق. هذوك ثلاثة ماتوا، خوت محمد صاحب توفيق وصاحب الوالد، حيت با كان صلاح في قرناد العكاري، وهادو بنات العكاري، لبنى والحاري وولاد العكاري، وبا كان كيخدم في العكاري صلاح. واصلا حنا كنا ساكنين في قصر البحر، وتا جيتو للقريه توفيق صغير تيهبط عندو الادنى الرباط، راه هو كبر في الرباط، الله يرحمه. صافي وتحياتي خوتي وشكرا لكم بالجهد. وعاش الملك، الله ينصر لينا الملك، والله يشافي لينا الملك. وراه حنا فرحانين سيدنا من حبستي العيد، مسكينه الله يجازيك بخير والله يطول لنا في عمرك، مسكينه لبنى، والله يخلينا الشعب كامل، الله يخليه لينا نيشان. الله الوطن الملك، الله تفرحنا من نحبس الملك العيد، فرحنا. عارف شعبو غيتضرر، وتنطلب من الجزاره تا هما ينقصوا لنا شوية من اللحم، من اللحم. راه حيت الكساب راه بغاو يبيعوا قبيلة غير ب 50000 ريال، ما ساومهم حتى واحد. ينقصوا لينا شوية من اللحم، يخليو الدرويش تا هو فين الا كل تا هو. ورحموا لكم والديكم، الله يرحم لكم بها الوالدين. وعاش الملك، والله ينصر الملك، والله يشافيه يا ربي ويعافيه يا ربي، وينصر الشعب تا هو، الملك والشعب، الله ينصرو، الملك والشعب. وتحياتي و bonne nuit و bon courage.